شنو اهم شيء بالولد؟ اهم شيء يكون اصلع. ما محتاج ام، محتاج بس الله. خرب حظي. يستفزونك ليخرجوا أسوأ ما فيك ثم يقولون انت وين لقيت هاي الكلاوات؟ شنو ايش تسوي؟ قعدت من السطيح. اليوم راح انعل بروح امك لا. اتركني الحال اتركني. لو ربك يجي. اطلب منهم على تسامحني وترجعني للبيت. كبير يا زربان. بعدوك امه وشلبت بيد. جايكم لابس مرقب. خاف ذكر خال بوت. اخوي يعطيني مجال فدوى اروح لك. وين رايتوا؟ هدا اشرد الاول. سوي روحك ما دريت ما دريت. نفسي انقطع. ثلاث مرات انا مدعيني. كل شيء ما مجاوب وحق راسي. وعليكم. عليكم السلام. حبيبي تفضل. حبيبتك؟ ايه حبيبتي. بتحبها؟ اموت عليه. انت ايش دخلك؟ ويا اموت عليه. واذا اقدر اقول لك بكلمتين اخذها من يمك. لا ما تقدر. اقدر. لان صارنا سنين احنا مو اليوم والبارح. مو حبيبتي؟ لا، واثقة من نفسها، مش واخد بالك. زين يصير خير له. مشكور يا غذي. وين رايح؟ امشي امشي. حبيبتي اروح اجيب مي انا من هنا وارجع. يلا ماشي. ليش هذا حبيبي؟ اي حبيبي. عندي سيارة؟ وين مو حظي مقشر. الله، انت بتذاكر من ورانا ولا ايه؟ كذي قاعد من رايدين غير العود. هاي النغم. امشي تعال مكاني واذا خابرك قل لي لا ما خابرك. دقائق من اول فرصة يمشي حتى لا ضيعها، ضيع الكره برايت وايت وتبقى النتيجة 0-0 هنا في استاد الكامب نو. حيل ضايج وروح لعبانه ولا حد يحكي ويا رجال. الرحمة للكعبة والرحمة للزهراء الرحمة لعلي بن أبي طالب والرحمة لصاحب العصر والزمان، لا حد يحكي ويا شنو عقل اليوم حيل ضايج صاير نار. دوريا ما يصير جواز عليه ليش؟ وما ضابط عليه شرطة بنغلاديش. ايوه هاي كل فوق الله وانا جوا. صح حظك عليك سوالف جايفه. والله يطيح حظ ابوك وامك اللي طوك بس جهاز وعافوك. اكفر بربك. يطبك مرض. القاطع مالتك ها مال واحد ها ياخذ كريستال. انا والشباب اتركعك في البلوك عن ربك وجابك عليه. ايه المدوحس عنية تقول طقاقي. جيناتك الوراثية ثاني اكسيد الصخل. ما اعرف، شوفوا لي شارة ويا هذا، شوفوا لي شارة. انت فهمني تتعاطى، انت تشرب شيء، والله انت مدمن ما شنبلان، انت تاكل طرطيع. اه والله عدا انا. انت مقضيها من الصبح لليل، من الصبح لليل، لو يربطونا هاي شهوة ينفع منك. طلي هم يجيبونه صغير يعطونه جات يكبر هم يبيعه يستفيد منه راعيه، انت شنو؟ الله يطيح حظكم يا خرا يا خرا يا خرا. ما شفتي نفسك عليه. الله. امك يا معفن. كسرت قلبي يا كل كذي. رب دينك اذا عندك دين. ريت بحبك فجنت رحت. لك الله خالقك بريج على هيئة بريج، تفتهم لو لا؟ بطل هالسالفه هاي. قسيتي يا رب المعيدي. واحد ايش يحكي؟ روحي روحي. هذا مخبل ترى، خلي راجع نصيحة اهله اخوته ودوه المستشفى الشماعية ببغداد، شو وين ما ادري، هذا بيشيل ولا. زين زوجتك ما تغار عليك؟ لا ضار، بس تدري شنو؟ اكو ثقة بالموضوع. اسمعني دقيقة، مريم بنت عمران من ابوها؟ مو اني مو متدين. إيه. اللي اقول لك انا جاي اسالك، مريم بنت عمران من ابوها؟ وما اعرف. ما تعرف؟ اعرف والله. ما تعرف منو ابو مريم بنت عمران؟ إيه، عمران منو هو؟ عمران منو؟ انا بصرف عليه، اذا حبيته انا بصرف عليه، انا اللي بجيب له البيت، وحتى اذا بده انا بخليه يقعد، يعني انا بشتغل عنه. هذا انا جاي لا تتحركين، خلش محلش جايش والله لا اجي والله.